رمضان على موزاييك FM. دقيقة حم. نبداو مع الحامل، ما تضيعش اللي جاي والفرصة تجيك مرة مش 10. الثور، فاش تستنى باش تحل صفحة جديدة؟ خلي قلبك كبير، راهو شهر فضيل. الجوزاء، كان على الخدمة وامورك على العال، واياماتك الجاية كلها خير وبركة. السرطان، فكر في المستقبل ورد بالك لا تخزر التالي، انسى الماضي واستنى الفرحة. الاسد، سيدنا في حالة حب. العذراء، الحظ مواتيك بعد فترة فيها برشا تعب و stress، نحبك تركز. الميزان، اصبر على رزقك ونقص من التنرفيز، فترة صعيبة لكن راهي تتعدى. العقرب، خليك متفائل ورد بالك لا تستسلم، نحبك ديما ايجابي فرحان وزاهي. القوس، ما تستناش البرشا من الغير، هيت نقولك ما تستنى شيء من عندهم، الوحيد اللي نجم يفرحك هو انت. جدي، تتحسن اوضاعك العاطفية وتسمع خباير مزيان. الدلو، ان شاء الله ديما فرحان وفما تطورات تهبل مع الحبيب. ونختموا مع الحوت، ركز ورد بالك لا تتسرع على خاطر اللوم بعد القضاء بدعة. دقيقة حم.